اليوم رايحين نديرو une soupe نتاع واش؟ les champignons، حاجة لذيذة بزاف بزاف، يقدروا même هذوك اللي يديروا ريجيم ياكلوها، صحية. ارواحوا معايا تشوفوا الطريقة، بزاف سهلة بالخف، même pas ساعة توجدوها. هنا في شوية نتاع الزبدة نقليو البصل اللي كوبيتو هكا شرائح كبار، donc لازم يتقلع bien، عسوه بالك يتحرق. ومن بعد نزيدو les champignons، c'est mieux يكونوا frais، اذا ما عندكش ديري هذوك الاخرين. ملح، فلفل كحل، هذا ما كان، وسنينه نتاع الثوم. وهنا لازم نقلي، راني نقلي و après نحي شوية parce que après نعاود نرجعو la soupe. نديرو حبه بطاطا كبيرة، ورقة رند، ونمرق بالماء. بالك تمرقو بزاف، شوفوا راني juste نغطيه شوية يبان كلش، ونغطي عليه ونخليه واحد 30 دقيقة يطيب. ومن بعد نزيدو la crème fraîche، تكون 12% تاع la crème matière grasse، شوية نتاع le fromage، وهنا عصير الليمون، ونميكسيه بال bras mixeur. ونعاود نرجع هذاك اللي نحيتو، الجزء اللي نحيتو، وما نساوش القزبر. وراهي واجدة la soupe نتاعكم. والله les amis بزاف هايلة وبنينه، ما تخافوهاش، ما عندهاش بزاف les calories، même هذوك صحاب الريجيم يقدروا ياكلوها بكل بساطة وبكل سهولة. ان شاء الله عجبتكم الوصفة، ديروا j'aime، ديروا abonner، واكتبوا لي في les commentaires واش رايكم في هذه الوصفة. الى وصفه واحدة اخرى، استودعكم الله، الى اللقاء.